أنا مش عايزة أتجوز. سمعتها. أنا بنت كاملة الأنوثة ومش مجروحة، مش معقدة، مش ناقصني حاجة، ومع ذلك مش عايزة أتجوز. مش عشان ما جاش لحد الباب، ولا عشان محدش اتقدملي، ولا عشان مش لاقية الحب اللي بيتكتب في الروايات. لأ، أنا مش عايزة أتجوز لأن رفضت أبقى مشروع لازم يتم. ليه دايما البنت لازم تكون تستنى العريس، تستنى الفرح، تستنى الحمل، تستنى تكبر العيال، تستنى تموت وهي لسه مستنية؟ أنا زهقت من الانتظار اللي ملوش معنى. أنا بقيت عايزة أعيش، مش هتكمل. من وأنا صغيرة كانوا بيقولولي لما تتجوزي هتفهمي، لما يبقى عندك بيت هتعقلي، لما تجيبي عيل هتحسي بالاحتياج. طب وده كله ليه؟ هو أنا دلوقتي مش بني آدمة؟ مش من حق أكون مكتفية؟ أنا اتعلمت أحب نفسي، أفهم جسمي، أسمع دماغي قبل ما أسمع صوت الناس، وده لوحده عمل لي مشكلة. بقيت البنت اللي بترد، اللي مش بتضحك من باب الأدب، اللي مش بتسكت عشان صوتها ما يعلاش، اللي لما تقول أنا مش عايزة أتجوز يقولوا عنها معقدة وشايفة نفسها أكيد مخبية حاجة. لكن أنا مش مخبية غير حقي. أنا بحب النوم على سريري، والقهوة اللي بعملها على مزاجي، والسفر اللي بقرره في لحظة، والهدوء اللي من غير فين الأكل، ولا مش ناقصين شغل الستات اللي فاكرة نفسها مثقفة. أنا مش ضد الجواز، أنا ضد الفكرة اللي بتحبسني فيه. أنا ضد الولاية الاجتماعية اللي بتخلينا تحاسب على تأخري في تحقيق الهدف، وكأن الحياة امتحان وأنا لسه محلتش سؤال الجواز. أنا ضد الصورة النمطية للبنت الكويسة اللي تسكت وتستحمل وتبتسم حتى وهي بتتفتت من جواها. أنا بنت، بس مش مخلوقة عشان أستهلك، ولا عشان أكون تابع، ولا عشان أعيش نسخة من حياة قررت قبل كده 1000 مرة. أنا بنت وواعية وواخدة قراري، ومش محتاجة ختم مبروك على ظهري عشان أعيش باحترام. ويمكن لو جه اليوم اللي لقيت فيه حب حقيقي مش هقول لأ، بس هقول أنا داخلة باختياري، مش عشان أهرب من نظرة مجتمع. أنا دلوقتي مش ناقصني حاجة، ولو كنت بنتك حاول تفهمني، ولو كنت أختك اسمعني، ولو كنت راجل احترمني. مش كل بنت من غير راجل ناقصة، ومش كل ست متجوزة مكتملة. أنا بنت ومش عايزة أتجوز، بس عشان عايزة أعيش حرة.